السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة من سطرين بس لعمل شال مستطيل، وممكن كمان نكون منها مفرش للسفرة هيكون في منتهى الجمال والروعة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنشتغل مع بعض بخيط متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. زي ما احنا شايفين وحدتنا وحدة سهلة وبسيطة بتتكون من سطرين فقط لا غير، الأول والتاني. والسطر التاني كمان بنشرح فيه طريقة التشبيك، لأن واحنا بنشتغل السطر التاني بنبتدي نشبك في الوحدات المقابلة لينا. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وبعد كده على 2 من الأصابع أو على إصبع واحد هبتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام، بس مش بجيب الخيط جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس وارجع تاني من نفس المكان للخلف. هلف ايدي الناحية التانية، بتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية. هلف ايدي وواحدة واحدة خرج الخيط من على ايديا، وتتأكدي ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. خيط البداية بتحافظي عليه عشان نقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية، لكن طبعا ما تهمليهوش وتسيبيه يفك الدائرة السحرية قبل ما تخلصي السطر بتاعك. هنبتدي نرفع خيط اللي هو متصل بالشلة على ايدينا ونبتدي نشتغل. طيب احنا نقدر نشتغل دلوقتي في الدائرة السحرية؟ لا طبعا، لازم نقفلها. بنقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بسحب الخيط واخرج منها كده بكون ارتفعت سلسله. طيب انا هعرف اشتغل وهي واسعه كده؟ ممكن لو مش عارفه تشتغلي وهي واسعه كده شد خيط البدايه ضيقي مركز او سنتر او منتصف الدائره زي ما انت حابه. طيب في البدايه بنبتدي نشتغل 5 سلسله، والسلسله اللي احنا ارتفعناها قفلنا بيها الدائره السحريه هعتبرها معايا من ضمن العدد. يعني معنى كده ايه؟ انا هشتغل 5 سلسله، هكمل بقى على السلسله دي كمان 4 عشان يبقوا العدد معايا بما فيهم السلسله الاولى هو 5 اللي انا قفلت بيها. طبعا كده 2 3 4 5، يعني ارتفعت سلسلة، قفلت الدائرة السحرية وبعديها 4، كده بقى معايا 5 سلسلة. هبتدي اكون غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود ب3 لفة. طيب انا بعتبر ان الخمس سلاسل دول هم اول عمود معايا في اول غرزة كلاستر ب3 لفة، ب3 عمود ب3 لفة. تمام. طيب انا كده محتاجة ان انا اكمل كمان 2 عمود ب3 لفة على العمود ده. ازاي بنشتغل العمود ب3 لفة؟ طبعا جاي من اسمه، معنى انك تلف الخيط على الابرة كام مرة؟ 3 مرات. انا كده بيكون معايا حلقة اساسية بلف 1 2 3 مرات، يبقى كده معايا الحلقة الاساسية و3 لفات، يعني 4 حلقات على الابرة. هدخل فراغي، هسحب خيط واخرج، معايا كده 5 حلقات على الابرة. هسحب الخيط واخرج من حلقتين كده مرة، اتبقى كام حلقة؟ 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين كده، دي تاني مرة. اتبقى 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين تالت مرة. اتبقت معايا حلقة واحدة بس هخليها معايا على الابرة. طبعا دي الحلقة الاساسية اللي كانت معايا، هي صحيح بتاعت اول عمود لكن هي الحلقة الاساسية اللي كانت معايا. دي الحلقة الاخيرة للعمود ده يا بنات. تمام، يعني من كل عمود بيكون في حلقة اخيرة معايا على الابرة. تاني بكرر عمود ب3 لفة تاني، 1 2 3، وانزل داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين كده مرة، ارجع تاني مرة اسحب الخيط واخرج من حلقتين، تالت مرة اسحب الخيط واخرج من حلقتين، 3 مرات بسحب الخيط واخرج من حلقتين. في النهاية بيفيد معايا حلقة واحدة على الابرة. طيب كده خلاص خلصنا ال3 عمود ب3 لفة. هنبتدي بقى نسحب الخيط ونخرج من ال3 حلقات مرة واحدة. طيب هبتدي دلوقتي يا بنات، هبتدي اشتغل كام سلسلة؟ هشتغل 9 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وارجع تاني اكون غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود ب3 لفة. اول مرة كان عندي 3 حلقات على الابرة. ليه؟ لان الحلقة الاساسية هي نفس حلقة العمود الاول اللي هي كانت عندي عبارة عن مجموعة سلاسل. اما دلوقتي انا عندي حلقة اساسية بعيدا عن ال3 اعمدة اللي لسه هشتغلهم. معنى ايه يا رندا؟ معنى انك هيكون معاكي في كل غرز الكلاستر اللي جاية 4 حلقات على الابرة مش 3. اول غرزة بس بيكون معاكي 3 حلقات، لكن بقية الغرز بيفضل معاكي على الابرة 4 حلقات. طيب ايه السبب بتاعهم؟ انك بيكون عندك 3 حلقات لل3 اعمدة لانك هتشتغليهم كلهم، والحلقة الاساسية اللي بتكون معاكي في الاساس. نبتدي 1 2 3، نشتغل اول عمود، ادخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين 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 3 مرات. تمام يا بنات؟ طيب انا كده دي الحلقة الاخيرة من العمود الاول، والحلقة الاساسية زي ما قلت لكم.
1 2 3 لفة، وابتدي اشتغل العمود رقم 2 لغاية اخر حلقة اخليها على الابرة. 1 2 3 والعمود رقم 3 2 2 2 حلقة، بلف الخيط واسحب منهم من على الابرة. طيب كده خلاص بقى انا اشتغلت التلاتة عمود، واصبح عندي على ابرة الثلاث حلقات ايه الاخيرة ليهم. وكمان زي ما قلنا في بداية الغرزة دي قلنا بيكون معانا الحلقة الاساسية يعني 4. هبتدي اسحب الخيط واخرج من ال4 مرة واحدة، وبعد ال4 ببتدي اشتغل كام سلسلة. اول مره يعني بصوا يا بنات، مره بشتغل 9 سلسله، واللي بعدها 7 سلسلات، 9 سلسله 7 سلسله، 9 سلسله 7 سلسله، وهكذا لغايه ما يتكون عندي 8 غرز كلاستر. هنا كانوا 9 يبقى هنا 7. 1 2 3 4 5 6 7، وارجع تاني غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود ب 3 لفة، وبعد منهم باخد 9 سلسلة، وزي ما قلنا بالتبادل مرة 9 مرة 7 مرة 9 مرة 7 لغاية ما بوصل لنهاية السطر يكون معايا 8 غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود ب 3 لفة. هرجع لكم لما اخلص السطر بتاعي نبتدي سطر جديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بقى معايا 8 غرزة كلاستر من 3 عمود ب 3 لفة. وكمان احنا زي ما قلنا مع بعض، مرة كنت بشتغل 9 سلسلة، ومرة 7، مرة 9 مرة 7 مرة 9 مرة 7 مرة 9. المرة دي المفروض نكون بنشتغل 7 سلسلة. خيط البداية بعد ما بخلص خالص بشده بيقفل لي المركز بتاع الدائرة بالشكل دوت. طيب احنا مش هنشتغل ال7 سلسلة بشكل صريح سلاسل، يعني مش هخليها كلها سلاسل. ليه؟ هشتغلها جزء سلاسل، وهنشتغل جزء ايه بغرزة العمود ب2 لفة. طب ليه هتعملي كده يا رضا؟ عشان خاطر محتاجة ان انا اشتغل من منتصف السلاسل اللي هتكون عندي هنا فوق. يبقى هرتفع 1 2 3 سلسلة، وهيتبقى لي 4 سلسلة من ال7 نبتدي نشتغل بيهم عمود ب2 لفة. 1 2 هروح في اول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي بشكل طبيعي، ابتدي اشتغل عمود ب2 لفة. زي ما احنا شايفين اصبح كده احنا واقفين في منتصف او في سنتر السلاسل ال7 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هنا بقى عندي بمثابة طبعا 3 سلاسل، وهنا بمثابة 3 سلاسل، والمكان اللي فوق هو بيكون عندي سلسلة اللي في المنتصف. من المكان ده هبتدي اشتغل 11 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، ونبتدي نشتغل بالعمود ب2 لفة في السطر رقم 2. يعني السطر الاول هو بس اللي فيه عمود ب3 لفة، اما السطر رقم 2 بيكون عمود ب2 لفة. هبتدي الف الخيط 1 2 وهدخل فراغي اهو اللي فوق ده، او من هنا يا بنات ممكن في الفراغ ده اللي تحت حرف الفي نفسه الغرزة نفسها اسحب الخيط واخرج. انا طبعا كان معايا حلقة، لفيت حلقتين بقوا 3، دخلت ولفيت وخرجت بقوا 4 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هسحب الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هسحب الخيط واخرج منه بالشكل ده. لما ارتفعت 10 سلسلة واشتغلت عمود ب2 لفة، بمعنى ان طبعا اول 4 سلاسل انا بعتبرهم عمود ب2 لفة، وبقية السلاسل بيكونوا عندي ايه، اشتغلنا عفوا 11 سلسلة. اول 4 سلاسل بيكونوا عمود ب2 لفة، وبقية السلاسل ال7 بيكونوا عندي عبارة عن مسافة بين العمود الاول ب2 لفة والعمود التاني ب2 لفة في نفس الفراغ اللي هو فوق السلاسل ال7 اللي تحت. طيب مسافة ما بين كل مكان هشتغل فيه والمكان اللي بعده 7 سلسلة زيه. 1 2 3 4 5 6 7، وهروح فين؟ في منتصف السلاسل اللي جايه. السلاسل اللي جايه هي مكان اللي هي بيكون عندي فيه 9 سلسله، يعني مكان زاويه. تمام يا بنات؟ هبتدي الف الخيط 1 2 واعد من السلاسل 1 2 3 4 هسيبهم، وباجي بقى للسلسله رقم 5 بدخل فيها زي ما احنا شايفين. وهنا بردك هتلاقوا ان احنا سايبين 1 2 3 4، يعني انا هنا في منتصف او سنتر الغرز. هشتغل غرزة عمود ب2 لفة، وطالما انا في زاوية يبقى هشتغل 9 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ركزوا معايا يا بنات شوية في عدد السلاسل عشان ما يحصلش لخبطة معاكم. اللي هي طبعا الفراغات العادية بيكون عندي ايه، ما بين كل عمودين ب2 لفة فيه 7 سلسلة، وما بين كل بردك مكان فيه عمودين والمكان اللي هروح اشتغل فيه عمودين بعده بردك باخد 7 سلسلة. امتى باخد 9 سلسلة؟ في الزوايا فقط، ال4 زوايا. يعني عندي دي زاوية دي زاوية دي زاوية دي زاوية. تمام؟ نرجع تاني عمود ب2 لفة في نفس الفراغ هو
قلنا مسافة ما بين كل فراغ وفراغ 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. الفراغ اللي بعده هنلاقيه 7 سلسلة من تحت، بلف الخيط مرتين، بعد بقى ايه من السبعة، انا عايزة الغرزة اللي في المنتصف. 1 2 3، وعندي هنا 1 2 3، ودي رقم 4 اللي في المنتصف. ابتدي اشتغل فيها عمود ب2 لفة. هنا اشتغلنا 9 ودول 7 مسافة ما بينهم، يبقى هنا 7. 1 2 3 4 5 6 7. نلف مرتين وفي نفس المكان عمود ب2 لفة. طيب تعالوا بقى نبتدي نشبك الوحدات بتاعتنا. مكان المفروض اللي جاي هيكون عندي زاوية. طيب نبتدي بقى نشبك من الزاوية يا بنات. هبتدي اشتغل كام سلسلة ما بين الأعمدة والأعمدة اللي بعدها؟ 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. وهبتدي اروح اشتغل عمود ب2 لفة في سلسلة رقم 4. 1 2 3 4، عفوا في السلسلة رقم 5 اللي هي ايه، بسيب 4 من هنا و4 من هنا، وفي المنتصف بشتغل كده. تمام. عمود ب2 لفة. طيب هنا انا كنت باخد 9 سلسلة، مش هاخدهم كاملين. ليه؟ لاني هبتدي اشبك بقى في الوحدة المقابلة. ليه؟ هرتفع منهم كام؟ هرتفع يعني مثلا انا عندي 9، هشيل منهم واحدة واقسم ال8 على جزئين، 4 هنا و4 هنا. 1 2 3 4، وابتدي اشبك. هجيب بقى الوحدة المقابلة ليا المفروض ان انا بشبك فيها، برفع خيطي لفوق. وش الوحدة مش هو اللي ببتدي اشبك منه، انا بجيب ظهر الوحدة من تحت مكان ال9 سلاسل. ببتدي اعد بقى من السلاسل، يا اما اشتغل من تحتهم على طول او اشتغل على السلسلة نفسها، وبفضل دايما نشتغل على السلسلة نفسها علشان الشغل ما يروحش ويجي معانا. 1 2 3 4، وعندي هنا 1 2 3 4، ودي السلسلة اللي في المنتصف رقم 5. هدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين. طيب انا كنت اشتغلت كام يا بنات؟ كنت اشتغلت 4 سلسلة وشبكت بغرزة حشو، ادتني طبعا من فوق مكان كأني اشتغلت سلسلة رقم 5. هشتغل كمان بعديهم 4 سلسلة. 1 2 3 4، وارجع تاني اكون بقى العمود رقم 2 في الزاوية دي، عمود ب2 لفة. طيب بردك كنت بشتغل كام سلسلة؟ كنت بشتغل 7. تمام، نشتغل 7. 1 2 3 4 5 6 7. هروح بقى هنا فين؟ للمكان ده، هشتغل عمود ب2 لفة في السلسلة رقم 4. 1 2 3 بسيبهم، وفي رقم 4 ببتدي اشتغل عمود ب2 لفة. 7 سلسلة علشان انا بشبك المكان التاني اللي هشبك فيه فين؟ في ال7 سلسلة اللي خلفي دول. طيب علشان انا بشبك هعمل ايه يا بنات؟ انا بس نشوف احنا ماشيين على اي اتجاه. ايوه صح، احنا ماشيين هنا يا بنات. هبتدي اشبك في المكان ده. طيب ال7 سلسلة هشتغل منهم كام؟ هشتغل نشيل منهم سلسلة ونخلي 3 على اليمين و3 على اليسار. معنى كده ان هشتغل 1 2 3. نعدل بقى وحدتي اللي هبتدي اشبك فيها. انا شبكت هنا في المكان اللي كان فيه 9، بسيب ال7 اللي بعديهم، وهنا برضك ال7 دول بسيبهم، لكن انا بشتغل على ايه؟ بشتغل على الاماكن اللي فيها اعمدة يا بنات، السلاسل اللي بتكون ما بين الاعمدة. طيب في المكان ده ببتدي اعد بقى 1 2 3، وعندي هنا من هنا 1 2 3، دي رقم 4 اهي. 1 2 3 صح كده. وانزل من تحت اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. وبكده اديت لنفسي مكان السلسلة رقم 4. 3 سلسلة بعدهم. 1 2 3. ارجع تاني بقى الوحدتي اللي انا بشتغل فيها عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. المسافة ما بين كل عمودين واللي بعدهم 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. عمود ب2 لفة. هنا مكان زاوية. ليه؟ لان هنا طبعا فيه 9 سلسلة. بنعرف الزاوية من عدد ال9 سلسلة. بعد 1 2 3 4، وفي رقم 5 هبتدي اشتغل عمود ب2 لفة. 9 سلسلة هشتغل منهم 4. 1 2 3 4. وابتدي اجيب بقى الوحدة اللي هي المقابلة ليا. انا شبكت هنا وسبت 7 سلاسل دول. في ال9 سلاسل بقى اللي هي الزاوية التانية هبتدي ايه؟ اشتغل 1 2 3 4. سلسلة رقم 5 بنزل من تحتها بالشكل ده، خيطك لفوق، هسحب الخيط واسحب، هسحب الخيط واسحب
من حلقتين عملت ايه مكان السلسلة رقم 5. هتشتغل بعد كده 4 سلسلة كمان، 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين، وترجعي تكوني عمود باتنين لفة في نفس الفراغ. وابتدي بقى اقرر اكون اشتغل بنفس الطريقة. بصوا لما بنبتدي طبعا الخيط ده في النهاية لما بتنضفيه مش بيكون باين خالص، المكان ده اهو بيكون مسحوب. طبعا لما بنيجي نشتغل مربعات تانية بيكون عندي فيه مربع هنا ومربع هنا، والمكان ده طبعا ببتدي اشبك فيه. هوريكم فين يا بنات لما بيكون عندي مربعات تانية. ابتدي لما باجي هنا في الزوايا اشبك فين؟ لما باجي في المربع ده مش هشبك في السلسلة نفسها، ولا هنا برضك هشبك في السلسلة نفسها، لا بنزل من تحت المكان اهو اللي انا شابكه فيه بغرزة حشو، وابتدي اسحب الخيط بتاعي واشبك في المكان ده اللي في المنتصف. وبرضك من هنا برضك المكان اللي في المنتصف بيكون عندي بدخل اشبك فيه. بكمل بنفس الطريقة ان انا ابتدي 7 سلسلة وبعد كده عمود، 7 سلسلة عمود، وبعد كده 7 سلسلة وبعد كده عمود، 9 سلسلة عمود، وبعد كده برجع لكم نقفل مع بعض ايه الوحدة بتاعتنا ونشوف شكلها النهائي ايه مع بعض. رجعت لكم تاني بكده بنكون خلاص في نهاية السطر بتاعنا بعد اخر 7 سلسلة اشتغلتهم، هما كانوا مسافة بين كل عمودين وعمودين. هروح لرابع سلسلة من ال11 سلسلة اللي اشتغلناهم، 1 2 3 4 بدخل في رابع سلسلة، اقفل بغرزة منزلق، اسحب الخيط واخرج منها، ومن تحت ايه الحلقة اللي عندي على الابرة. اسحبي الخيط واخرجي وسيبي مسافة كافية تقدري تلضميها في ابرة التنظيف وتشتغلي تنضفي الخيوط الزيادة خلف الشغل. بالشكل ده طبعا بيكون ده الشكل النهائي لوحدتنا. وزي ما قلنا مع بعض لما باجي في المكان اللي هو عند الزوايا يعني من هنا او من هنا، ببتدي لما بشبك اشبك من تحت الشغل، بدخل من تحت الشغل زي ما احنا شايفين، وابتدي اشبك الوحدات بتاعتي كلها. بكده بكون وصلت لنهاية الفيديو. اتمنى وحدتنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسامركم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. قبل ما نختم مع بعض ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كان في سؤال كتير بيجيلي من البنات، هل يا رندا احنا بنكوي شغل الكروشيه ولا مش بنكوي؟ علشان كتير من البنات وقعوا في الخطأ دوت وكانوا بيكووا شغل كروشيه وللاسف بيحرقوه، بيكون شغل طبعا هم عاملينه الناس وبيضطروا ان هم يتحملوا التكاليف بتاعته كلها. لا حرام. السؤال طبعا احنا بنكوي ولا ما بنكويش؟ بنكوي الشغل بتاع الكروشيه، بس على حسب. لو الخيط بتاعك بيستحمل المكوى بتكوي الشغل بتاعك عادي، مفيش مشكله منك للمكوى على طول. ولو اني انا في اي خيط حتى اللي بيستحمل المكوى ما بكويش مني للمكوى على طول. امال بتعملي ايه يا رندا؟ بجيب قطعه قماش قطنيه او بتجيبي فوطه وتحطي الشغل بتاعك على التيبل من تحت، او حتى كمان حطي الفوطه من تحت وحطي الشغل بتاعك في المنتصف وهاتي بقيه الفوطه فوق الشغل، وابتدي اشتغلي على الفوطه نفسها اكوي. المكوى بتبقى هي اللي منها للفوطه، بيبقى منها للمكوى، مش الشغل بتاعك هو اللي منه للمكوى. علشان خاطر طبعا انت لو بتشتغلي بخيط صوف، بتشتغلي بخيط حرير، بتشتغلي باي خيط نايلون، اي خيط مع درجه الحراره العاليه هيبتدي ان هو يسيح معاكي ويبوظ، وده طبعا حرام. بتبقى شغلك كله راح هدر بسبب ان احنا ما اخدناش بالنا من خطوه زي دي. بنكوي شغل الكروشيه بتكون درجة الحرارة مش عالية قوي، حتى لو بكوي بالفوطة بتكون درجة الحرارة مش عالية قوي، يعني تكون متوسطة. وفي نفس الوقت بكون حاطة الفوطة تحت الشغل وفوق الشغل، بحيث ان شغلك بردك يكون في امان وانتي بتكوي براحتك من فوق الفوطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.